les élèves de deuxième année bac. مؤخرا لقيت des questions بزاف على comment trouver la concentration des nions. جينا اليوم نديرو واحد لا فيديو pour simplifier les choses et déterminer la concentration des nions. Donc خدينا concentration des nions pour la première cas dans une réaction. بطبيعة الحال غتجي أول حاجة قبل ما ندير الطابلو دافونسمون نوصيك عليها هو ترسم لي ان شيما ديال لي دوني. Il يقول لك البروف on mélange deux solutions. Donc رسم لي le premier bécher par exemple plus le deuxième bécher. رسمهم فرصة ديال الوسط. مثلا عندنا هنا الام ان 4 موا. ام ان 4 موا غالبا كيكون لاصق معنا ك بلس ام ان و 4 موا entre parenthèses. هذا مثلا de concentration V1 et de volume V. كنحسبوا لي دوني ديالو. هذا مثلا غيجي البروف غيقول لك بانه Fe2 plus SO4 de moins. Très très bien. De concentration C2 et de volume V2. Très très bien. Donc اول حاجه باش تبغي تعمر الطابلو دافونسمون شاك مثلا عندنا هنايا هذا هو لو رياكتيف وهذا هو لو رياكتيف. هادو عندهم كويفيسيون شحال؟ واحد. Donc la quantité de matière ديال هذا initial, la quantité de matière ديالو initial. شنو هي quantité de matière ديالو initial؟ هي منين جاي؟ دونك إلا بغيتي la quantité de matière initial ديال N0 مثلا ديال من؟ ديال MnO4 موا. MnO4 موا شكون هو؟ راه هو C1 فوا V1 مضروبة في شحال؟ مضروبة في واحد. هذا نكتبو كاينة اون بوينتي هذا مضروبة في هاد واحد اللي عندنا هنايا حيت عندنا واحد. دونك هنايا إلا بغينا quantité de matière ديال من ديال Fe2+, même chose. شنو غتكون عندك هنايا C2 fois V2 حيت جاي اون سوليسيون دو كونسونطراسيون C2 et de volume V2 مضروبه في واحد. هذاك الواحد هو اللي كاين عندنا هنايا ما كيتكتبش. كون كانت عندنا هنا جوج كتب هنا جوج. متفقين هاد المساله هادي؟ تري بيان. دونك دابا نديرو لي واحد دوبل فلاش. دابا الا كنتي انت باغي لا كونسونطراسيون ديال Fe2+ في à l'instant T. بغيتي مثلا لا كونسونطراسيون ديال Fe2+ à l'instant T. Normalement, il y a la quantité de matière N ديال Fe2+, هي à l'instant T, sur le volume total. أول حاجة غتشوف هاد le volume واش un mélange ولا dans un seul bécher. هذا عندك dans un mélange. يعني شنو غدير ليه في V total؟ غدير ليه خويا شنو؟ هي V1 plus V2. La quantité de matière ديالو بما أنه داخل وسط من لا رياكسيون، دونك تناخدو sa case sur V. Sa case شكون هي؟ هي C2 fois V2 moins 5x par exemple. ناخذ autre exemple. مثلا Fe3+. Même chose. Il a بغيتي مثلا la concentration ديال Fe3+, à l'instant T. مثلا غادي ناخذ la définition quantité de matière ديال من ديال Fe3+ à l'instant T sur V total. شكون هو le volume total؟ Bien sûr هو V1 plus V2. علاش؟ حيت حنا on travaille dans un mélange. ملي غنجيبو quantité de matière بغيتي à l'instant T غتاخد لا كاز ديالو شكون هي 5x par exemple. دونك حلينا المشكل ديال ايون وسط من الطابلو دافونسمون ما عندكش معاه مشكل. كتشد لا كونتي دو ماتيير ديالو كتقسمها للفوليوم اللي هو فيه. الا كان دون ان سول بيشير غتقسمو غير على V1. كان على لو ميلونج غتقسم على V1 plus V2. و كونتي دو ماتيير ديبون دو كا دو لانستون واش خدام à l'instant T ou bien à l'instant T final ou bien à l'instant T0. دونك هذا باب سديناه. فين غنمشي معاك دابا انايا؟ غادي نمشي معاك مثلا انايا الا كنتي في النيون سبيكتاتور. تري بيان. كنتي في النيون سبيكتاتور. تري بيان. ناخذ ليكزامبل ديال هذا نيت مازال خدامين. ناخذ ليكزامبل ديال هذا نيت هاو SO4 دو موا. طبيعة الحال ما كاينش عندنا في لا رياكسيون دونك راه سي نيون سبيكتاتور. دونك الا بغيتي مثلا لا كونسونطراسيون ديال SO4 دو موا اشنو غيساوي لك؟ غيساوي لك شنو؟ كونتيتي ماتيير ديالو اللي هي SO4 دو موا على من؟ على في توتال. هذا ما خدمش مع ديك القضيه ديال ساكا سور في. علاش؟ حيت اصلا ما عندناش في الطابلو دافونسمون. دونك شنو غناخذو؟ غادي ناخذو من هنايا عاوتاني الكويفيسيون بحال قبيله. دونك شنو غيكون عندك هنايا؟ غيكون عندك هنايا هو C2 فوا V2 على شكون؟ على V1 plus V2. وهنايا بحال راك مضروب باش ديما تبقى تفكروا بحال راه مضروب في واحد حيت هنا عندنا واحد. غيجي لو بروف غيقول لي غيقول لي عطيني شي اكزومبل واحد اخر. غادي نجي نقول لك هنايا هو ليكزومبل واحد اخر. دابا عندك ان سول بيشير هو هذا. شنو فيه مثلا؟ فيه مثلا جوج Na plus SO4 دو موا. متفقين؟ يقدر يكون عندنا هذا في شي اكزومبل. دونك هذا ما تنساش بان الكونسونطراسيون سي اي دو فوليوم في باغ اكزومبل.
عندك ميلونج واحد بشر واحد ما عندكش بزاف ديالها. دونك الا بغيتي لا كونسونطراسيون، الا بغيتي لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس، نشرح لك واحد المساله. ان ا بلس ياك شكون هي الكونجون ماتيير ديال من ديال ان ا بلس هو سور شكون سور في. دونك انت هذا شنو غتجيبو؟ داكشي قريت كبير غتاخد جوج غدير هي جوج فوا سي فوا في سور في. اون سامبليفي باغ لو فوليوم شنو غيبقى لك هنايا؟ جوج سي. داكشي شي وحدين كنوصلوني في لا كوندكتيفيتي علاش خدينا جوج وعلاش كناخدو واحد اتسيتيرا. دونك هذاك الجوج وداكشي كيجينا على حسب لو كوفيسيون. بحال دابا هنايا من بعد بغيتي مباشرة تجي لا كونسونطراسيون ديال اس او 4 دو موا فيو كو ان هنا عندنا واحد اوتوماتيكمون هو سي. ومن جانا داك السي هو سي فوا في كونجون ماتيير سور في مشى غيبقى لك هنايا سي. داكشي علاش هنا ما تختازوش ليا لان عندنا هنا سور ان فوليوم توتال. علاش؟ لان هنايا عندنا ان ميلونج، هنايا عندنا ان ميلونج. تري بيان. دونك فصلنا ما بين ايون كاين في اون رياكسيون وما بين ايون سبيكتاتور. دونك نتلاقاو ان شاء الله في اوتر فيديو. السلام عليكم.